كاين الغلا. يعني هاد المسؤولين هادو يعني عارفين هما هاد الشيء هادو، عارفين بان الشعب تيعاني، ولكن ما كاينش شي واحد اللي غادي ينوض مثلا وغادي ينقص من الاثمنه اصلا، فهمتي؟ جابوه مع المونديال، كلشي ملهي، كلشي كيتفرج، فرحنا الحمد لله، ولكن صراحة واخا فرحنا فالشعب تيعاني في صمت. وحنا صراحة شعب مسالم، كتجي فيه الدقة وتبقى ساكت، كتسكت كيزيدوا درهم، كتسكت كيزيدوا 40. يعني تالينا هذا الشيء هذا، تالي غنبقاو نعانيو، تالي غنبقاو نشوفوا هذا الظلم والحقره. الحمد لله ما بغينا والو، بغينا عيش كريم، بغينا صحة جيده، بغينا تعليم، بغينا الرقي بهذه البلاد. وما يمكنش حنايا، فهمتي، دولة غنيه، جوج بحور، ارض فلاحية والخضره عندنا ساويه، راه ما يمكنش هذا الشيء كاع. راه الفوسفات راه يقدر انه يغطي حاجيات المغرب كامل بدون خصاص من اي حتى شي حاجة. الهضرة ديال المعقول. والحل شنو هو بالنسبة للناس المسؤولين؟ الا ما بغيتوش ديروا معنا شي حل اللي هو زوين واللي في الاستطاعة ديال المواطن انه يتقدى، في الحل غنبقاو نعيشوا بالقطاني حنايا. اليوم الفول، غدا اللوبيا، بعدو العدس، ما كاين لا خضرة لا فواكه لا بيض لا دجاج لا حليب. والسلام عليكم. ما عرفتش، راه القهر اخويا، الدرويش ما بقاش يعيش في هذه البلاد وصافي. الله يدير شي شاوي الخير وصافي. كي جاوك الاثمنه؟ الثمينة كتخلع. شحال كنتي مولف تجي معاك وتتقدى؟ شحال واش معاك ال marché كتجيب 70 درهم، 600 درهم، وتكفوفه زويونه وتقدا ودير، خليها ما بقاش تقدك كاع. دابا؟ دابا ما بقاش تقدك اخويا. ها انت اصاحبي، ها انت 2 كيلو ديال الدجاج ب 400 درهم، 2 كيلو ديال البصله ب 400. بياسات 980. باقي ما كاين والو. شحال هذا الشيء؟ 2 كيلو ديال الدجاج ب 400، 1000 فرانك، 1000 فرانك، و2 كيلو ديال البصله 120، 440، هي 840 ريال جوج بياسات، ها 100 درهم. الله يدير شي شوية الخير. امين. خاي خمالي، الله يسهل، الله يحفظك خويا. باش يوصلك جديد فيديوهات الأنباء تيفي، تابونوا معنا في la chaîne YouTube وفعلوا الجرس.